السلام عليكم الناس ديال الشمال، مرحبا بكم. جيناكم اليوم الناس اللي عندهم المنازل وعندهم الشقق وعندهم الفيلات كيكريوهم، يا اما اليوم يا اما الشهر. جبنا لكم منصة اللي غادي تعاونكم بزاف، كتضمن لك ان اللي غادي يكري عندك كيكون موثوق، وانه حتى كتقبل انت ال réservation ديالو عاد كيمكن ليه يريزيرفي، يعني ما يمكنش كيدير هو الطلب ديالو وانت ديك الساعة اذا كانت عندك الشقة خاوية عاد كدير موافق. اذا هنا كدير انك ديما كتكون متحكم في الكرا ديالك، سواء بالفلوس سواء بكلشي، وكتقدر مثلا تدخل في اي وقت انك تبدل الثمن ديال الكرا اليومي الى زاد طلع مثلا في واحد الوقت ولا هبط في واحد الوقت كتدخل، لان كتكون عندك واحد ال dashboard ديالك غنوريوها لك دابا. اذا كيفاش كندخلوا وكنحطوا الشقق ديالنا في هاد المنصة؟ طريقه سهلة، كتجي هنا كتلقى كراء المنازل، انا مالك، كتورك عليها انا مالك، كتديك باش دير واحد الحساب جديد. الا كان عندك كتدخل من هنا باش تدخل لوحة التحكم ديالك، ما عندكش كدير انشاء حساب جديد، صافي كدير حساب جديد. صافي وكتسجل هنا، التسجيل كيكون سهل. اذا كنجيو باش ندخلو كنعاودو نديرو البريد الالكتروني وال mot de passe، صافي كندخلو هنا. كيدخلنا لوحة التحكم ديالنا. لوحة التحكم ديالنا فيه الرئيسية، في اضافه منزل، قائمة المنازل، الحجوزات والفترات غير المتاحة للحجز. هذه مهمة لانك هنا كتضيف ملي كتدخل الشقق ديالك، اذا كانت الشقة مثلا غير متاحة كتدخل هنا وكدير بانها غير متاحة، كدير الفترة مثلا اللي غادي تكون مكريه باش واخا يجي بنادم يدير الحجز ما يقدرش. اذا نمشيو كيفاش كتضيف المنزل ديالك. كتجي هنا كدير الاسم ديال المنزل والعنوان، كدير العنوان ديالها اولا كدير غير مارتير وصافي، صافي وكدير اضافه. اذا هنا ها هو تضاف المنزل، صافي. الا جينا نشوفوا هنا قائمة المنازل نلقاو القائمة ديال المنازل هنا. الى اللي كنت قلت لكم انكم الى بغيتو هنا بالنسبة للفترات غير متاحة للحجز، كنجيو هنا مثلا وكنديروا اضافه فترة، كيكون عندي كاع الشقق اللي عندي هنا. هذه مثلا انا اليوم كارهه مثلا من اليوم حتى السيمانة الجاية مثلا حتى لهنا، صافي كندير تاكيد، صافي ها هي، صافي الشقة صافي ها هي مكريه، ما يقدرش بنادم يجي ويقدر يدخل لها. مثلا وجا هنا غادي يهبط مثلا الشقق المفروشه، غادي يجي هي غيلقى مارتيل قريبه من البحر، غيجي عرض التفاصيل. الى جا هنا مثلا وبغى يدير مثلا، بغى يدير هنا، ها هي كتسجل، ها هو الحجز، درنا الحجز هنايا. اذا ملي كنجيو للقائمه ديال الحجوزات كنلقاو بان رقم التتبع كاين هنا، وكذلك قيد الانتظار واش قبول ولا رفض. هنا الا درنا رفض راه صافي كيترفض، الا درنا قبول صافي ها هي تقبلات، صافي تقبلات. اذا هنا كيتم الحجز. الى هنا كنتمنى ان المنصة تنال الرضا ديالكم وان شاء الله وتستافدوا منها، هذا هو المهم عندنا حنايا. وعلى بركة الله، ويومكم سعيد.